بالنسبة لي أنا ياسين الصالحي ما يضحكنيش على فكرة، هذا اسم العرض، مش قاعد نقصد على مشاعري. مش أول مرة نجي نحضر له كتغطية، خاصة حضرت في أماكن معينة. اختار طريق صعيب لكن طريق فيه برشا خدمة برشا ذكاء. لاحظت في الجمهور أنواع، هو المسرحية فيها trois parties presque، يبدا بحاجة بالصعيب ومن بعد يبدا يسهل بشوية بشويه، فما des messages حلوين وانا مع المسرح الهادف. بالنسبة لي انا ممكن الحاجة اللي لاحظتها وديما نركز فيها وقت يخدم vanne، خاطر يعمل des vannes مركبين، كي يوصل لل vanne باش يسكرها نشوف الجمهور مركز معاه ولا. هذيك الحاجة الباهيه، لاحظ انه الجمهور يبدا مركز معاه يستنى في ال vanne، خاصة كي يكمل. برشا عباد سمعتهم قالوا ça y est يا اخي زيد، معناتها c'est comme مازالوا يستناو منه باش يحكي حكاية اخرى وكل شيء. مسرح هادف مزيان برشا، خاصة الرسائل نتاع العنف هذيك اللي بالحق بطريقة ذكية قالها على الصغير، معناتها اللي هو كيفاش يتربى ويكبر على العنف من هو صغير. برافو، نقول له يعطيك. شكرا وبارك الله فيكم الناس الكل، بالحق شكرا شكرا.